ابطال لعبه بناء الاجسام من الشرق والغرب، من كل انحاء العراق، واحلى منتجات. راح اقول يا منتجات دون زين جروب، يا منتجات زين جروب، واحلى رماش مع منتجات زين جروب. بالعافية، توفيق ان شاء الله.